خد يا رافائيل، رافائيل. طب يلا. يلا ايه؟ يلا. ان شاء الله اموت في هواك ان شاء الله. يا حماك. والله يا والله يا والله. والله انا مش شبه. انت شبه نفرتيتي. بقول لك شبه مين؟ غادة بالمنظر ده. تعالى تعالى بس. انا ما بحكي، لو بدي احكي بدي احكي، لو بدي احركش ما بحركش. انت ليه توقعت ال كذاب. انا مش مزبوط الحكي. ليه توقعت؟ طب مش مزبوط الحكي، مزبوط؟ غلط. لا غلط. غلط؟ ممكن. جاي عبال ساعد ومرتضى. هناك جوز من الحجارة. هلا راجل لراجل. هلا بروح. اوعي راح تفتح تعمل دمي. ايه؟ اوعي تفتح دمي. تعمل ايه؟ اوعي تفتح دمي. بجرسك بجرسك ما بس ما بجرسك. تعالى. شوف. هتروح فين؟ راح عند حنان، اشتقت لها، بدي احكيها. ما في. تعال تعال. استنى يا رافائيل. شو؟ بتكلم بجد. تعالى، طب تعالى نقعد هنا. تعالى عشان مش عايزه حد شو يسمع. حقلك فيها؟ طب فيكم بس تخلصوا تقولوا لنا؟ بس خلصوا تقولوا لي؟ ما تصغري. شو بك عم تطلع فيه بهالطريقة على شنطة؟ قومي قومي شوي، قومي شوي، قومي شوي. ليش؟ قوم لا ما احكيني. مش لازم اقوم. كله بيطلع فيه هيك بالقلب. بنت شباب ولا؟ في ناس نايمة. في ايه؟ شو طالع بطلع فيي انه.